أطلق المخترع المغربي الطفل بلال حموتي على اختراعه الأخير اسم كمامة المستقبل. نالت الكثير من التقدير وكمان أكسبته شهرة دولية. اختراع حموتي هو جهاز مصمم لمنع انتشار العدوى من خلال العطس أو السعال. الكمامة بتقفل الفم والأنف عندما يبدأ المرتدي في السعال أو العطس. فاز المخترع الشاب بالجائزة الأولى في فئة مهندسو المستقبل في مسابقة الروبوتات الدولية، شارك فيها مئات المخترعين من 21 دولة في الحدث اللي أقيم عن بعد هذا العام. استغل المخترع المغربي الإغلاق بحكمة، ابتكر العديد من الاختراعات، وطبعا هو زي ما انتم شايفين كده عنده 12 سنة وقدر ان هو يعمل هذا الاختراع اللي حصل عليه على إشادة من جميع دول العالم.